سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في هاد لا فيديو اليوم جيتكم بأون نوفيل فيديو راح نوريلكم فيها مكياج بسعر رخيص اللي ما ديباسيش 100,000. في الاول حنبدا مكياج اللي يخص العينين. هنا جبت لكم هذا تاع ريفولوشن، هذا نستعملوه برايمر للعينين ولا نقدروا نديروه كوم اون باز قبل ما نابليكيو الفار بوبيير تاعنا. هذا تاع ريفولوشن وشيتو اوريجينال. بون البري تاعو جو سي با اكزاكتومون، بصح حبيت نوريه لكم باش ما تطيحوش الغلطه ديالي، خاطر انا كي شفتو ريفولوشن وريفولوشن ماكا اي دايره بزاف بزاد اليامات، الوغ نحسبت لي سي لا بون كاليتي، الوغ كو جاي بزاف مايح. شوفوا هكا يبان لكم مليح، مي اون فوا تابليكيوه فوالا شوفوا شغل الماء لابو تاعنا راح تشربو كامل وان دير با ابليكينا اون باز. و توجور كي ديروا الفار بوبيير راح يخليكم هذيك لا تراس يسمك لي ما درتو والو. فوالا هذا هو من كونسيكم شبه هذا ريفولوشن درت لا ريتوبه. عندي بور لي زيو هنا لي زايلاينر جي تيستي هادوما نتاع ايفر بيوتي، هذا تاع ايفر بيوتي، وسييت هدايا لو فوتر توجور تاع ايفر بيوتي. بون انا كنت مع الاول نستعمل هذا، عجبني بزاف، مي ريسامون ولا ينشف بجريه ما ولاش يشد كوم افون. مع الاول كان يشد حتى 6 موا، بيان سور كي تكون تحافظي عليه يسمى غير تكملي ليوتيليزاسيون تاعو حتى تغلقاه ما تخلاش محلول، مي دوكا ما ولاش يشد بزاف، ماكسيموم تاعو سي 2 3 موا. الوغ اسمها الوحده اللي ما تماكياج توجور حيخسر لها. بون الريشه تاعو بزاف شابه، جايه هنا يابسه، اسمها وحده مبتدئه حيساعدها خاش تقدر تتحكم فيه. بلوس الريشه هذا تاعو تاع لايلاينر الفوق هنايا يتفتح بهذا الشكل وتلقاو داخل ان كريون جاي رقيق هنايا ماوش يبان لكم خاطش خلاص لي ديروه داخل العين كحل. لا كاليتي تاعو مليحه خاطش ما يطيحش، ومام لايلاينر مليح، يسمى وحده اللي تماكي توجور نصحها به خاطش حد كونسومي قبل ما ينشف لها، مي وحده اللي ما ديرش كل يوم ما نصحاش به خاطش ينشف بجريه. البري تاعو نورمالمون ولا حق 25000 ماكسيموم 30000، مي نورمالمون يدير 25000. فوالا وقلت لكم هدايا لو فوتر تاع ايفر بيوتي توجور، هذا سيتو صافي 3 موا اي دمي ولا 4 موا مازال ما نشفش، يدير بيان. ماشي واتر بروف، غير جوزو ان كوطون هكا فيه شويه ما ولا يبدا يتنحى، مي يشد بلا ما تقيسوه بوالو يشد. هاني فوالا كش جاي بيان نوار وجاي مات، فوالا ما يبريش بعد مات. انا داو لو جور اللي نحبو اللي ما يبريش. بون لي زايلاينر عندي غير هاد الزوج اللي سيتهم، ما خلطش بزاف لي زايلاينر. عندي غيسيل، لي غيسيل سيت نتاع ايسونس، هدايا اوريجينال تلقاوه هنا مو يدير 1000 دينار. فوالا بون هذا فيه بليزيور كولور. سيت انا ديجا الفيغ عجبني، الفيولي سيتو ديجا، لورانج صح ما سيتوش مي كامل شكروفه. هذا يدير الفوليوم ويطلع تري بيان. هاي لك لا بروس تاعو لداخل كيفاش جايه. هذا ملي سيتو مش ما بدلتو، سي هذا توجور تاع ايسونس، هذا فوليوم صح يدير فوليوم ويشد بيان، مي طول ما يطلعش تري بيان كما نحب انايا. الوغ جو بريفير هذا لاش برانسيس تاع ايسونس. فوالا الوغ البري تاعهم بريسك كيف نورمالمون تلقاهم 1000 دينار، كي يكون اوريجينال كي تلقاوه كوبي نورمالمون 50000. بون كملنا مع العينين، كملت وجدت العينين هادو هما اللي عندي. نو مازال عندي لي كريون. لي كريون هادوما معروفين يجين هكذا خشان. فوالا انا عندي في الفيغ، عندي في النوار، عندي هدايا في لارجون. هذا البري تاعهم سي 10000 100 دينار، بارتو تلقاهم 100 دينار، وكي يكون فيه دو كولور كاين اللي يحطوهم 15000. هادوما بور لي زيو. دوكا نروحو الفون دو تان ليكيد.
ديجا سيت هذا تاع كيكو فوالا. بون هذا لو بري تاعو اكزاكتومون باش شحال يدير، مي حبيت نهضر لكم عليه خاطر هذا اللي سيتو جي تيستي لوريجينال، مي عنده ان ديفو. صح هو يكوفري بون ماشي كوفرونس توتال، مي بور توجور مليح خاطر جاي خفيف، ما تحسوش وجهكم دايرين على حاجه ثقيله، ولا وحده اللي يكون عندها لي سيرن خفاف يخبيهم لها. وحده اللي تكون لابو تاعها شويه صافيه، حاب يقول يونيفي لابو برك ماوش حيخبيكم لي بوطون الكبار. مي العفسه ما عجبتنيش فيه سيكو كي يجوز وقت تصرالو اكسده، حاب يقول لا كولور تاع لابو تاعكم شويه دفيري، انا كانت دفيري لي فيغ لو بيج، حاب يقول ما نوليش نبان بيضا، نولي نبان مات شغل شويه تفونسا لابو تاعي. مي ابار هاد لو سول ديفو انا عجبني كوم ان فون دو تان جاي خفيف. ودوكا واش راني نستعمل هاد لاموس تاع ميبلين. بون انا في لو فون دو تان سورتو لو فون دو تان ليكيد ننصحكم تشرو حاجه مليحه تنفيستيو فيها، خاطر دي لابو تاعنا لابو تتحسس لاي حاجه تكون مش مليحه ولا فيها مواد ضاره. مي كريون ولا انريسين نقدر شويه نشرو هكذا اون مارك ا بو بري. مي ان فون دو تان ليكيد انا واحد الوقت كنت نشري برك، مي دوكا نو وليت نشري هذه لاموس، نشري لوريجينال. خلصتها لا فوا باسي اللي قبلها 140، وماذا كي عاود شريتها لقيتها 150. مي تستاهل خاطر انا عندي لابو غراس، ماشي اي فون دو تان حيجي على لابو تاعي. مع الفون دو تان ليكيد نجوزو لي فون دو تان نورمال، وما داشت باللي ما راهيش توب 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 سولون لو بري تاعها و لا كونتيتي اللي فيها. جايه بون بواط صغيره ما تشلكمش بزاف، دير 50 ل 60 الف جو سي با، تو لي كاد دور 50 60 الف. الوغ سيت هاديه ديجا ميبلين، هاديه مليحه مي ماشي توب. و بور لانستون راني نستعمل ADS، هذوك لي غروند بواط اللي جايين كبار فيهم دو زيتاج، هادوك يشدو بيان، و لو بري تاعهم ما يديباسيش 50 الف ولا 55 الف، كاين اللي تلقاوهم حتى يبيعوهم 45 الف. بور لو فاراجو لي بيتي مارك استعملت هذا نيكد، بيان سور سي لا كوبي. فوالا انا عندي في هاد لا كولور جايه بيش، لا بيغمونطاسيون تاعو اكسبتابل مليحه هايله، يشد لكم تاع كل يوم. بون انايا كي شريتو لقيتو 20000، وماذا كي عاود حوست عليه لقيتهم زادولو حتى 40000. مي كاين فسحتو هذا واحد عنده طابله زوج عيون يبيعو، مازال يبيعو 25000، وحوسوا وشوفوا تقدروا تلقاوه 25000. الا عندي لايلايتر، عندي هاد لا بيتيت بواط هكا جاي صغيره، بون لا مارك تاعها تفاصات لي سي با، هذه ماشي تاش متزاير، مي لو بري تاعها مي ديباسيش 30000 وشحال عندها ومازالها شاده، ولا بيغمونطاسيون تاعو شابه. فوالا الوغ كملنا مع هادوما، حندوزو لي روج على ليفر. لي روج على ليفر عندي بليزيور موديل. الوغ نبدا لكم بلي شريتهم هنايا. بون عندي جي تيستي ديجا هذا تاع ايفر بيوتي، فوالا لو بري تاعو سي انتر 15000 و 20000. هاي لك لا كولور الداخل كيفاش تجي. بون لا كولور تاعو شابه، لا كولور تاعو شابه اي تو، ومام كي ديروا في لي ليفر تاعكم يبان شباب، ما ينشفش لي ليفر، و سي اون تري بيل كولور. مي لو سيل ديفو تاعو سي اون فوا تاكلوا ولا يتفصلكم بجريه ما يشدش كامل، وهدايا سي لو كونترير ديالو. فوالا لا بلوبار فيكم شايفين هدايا. الو لا كولور تاعو داخل جايه جوغ ان بوردو، فوالا هدايا يا البنات بزاف هايل. شوفوا كي ديروه ما يشفلكمش لي ليفر ديالكم ويشد لكم بزاف، مالغري تاكلوا ولا تشربوا ولا
يقعد، صف اذا نتوما اللي حبيتو تمسحوه. هذا يشد بزاف وقت. شريتو هو يدير 25 ميل، انا شريتو عند واحد 20 ميل. فوالا. بون عندي دوطخ موديل كيما هذا، حبيت نهضر لكم عليهم باش تكون عندكم اون ايدي على لا كاليتي تاعهم، اسكو ملاح ولا لا، اسكو كي تلاقاو معاهم شروهم ولا سي با لا بان. بون هادوما جو لي تيستي مي مشيتهمش من الجزائر، اسما جابوهم لي. بون عندنا هذايا الاولاني كيكو، فوالا هذيك لا كولور بزاف شابه. فوالا هذا يجي شغل زبده كي تابليكيوه، شوفوا ديجا كيش راهو يبريي، ماشي جاي مات يسمى ما يشوفلكمش لي لافغ تاعكم. بون عندي لو دوزيام موديل هذا تاع كيكو. فوالا. بون هذا كيكو فريمون شكروا لي فيه، قالوا لي بزاف مليح، مي انا لا كولور لي سيتها في زهريه جات شويه هو مات، مي جاني شغل بزاف ناشف. لازم يكون فريمون لي لافغ تاعكم ما يكونوش ناشفين ولا مشقين باش ديروه. فوالا هذيك لا كولور كيفاش تجي روز. بون سي ان بو روز بزاف شباب، مي شويه ينشف لي لافغ. بيقول اذا وحده لي لافغ تاعها ماشي ناشفين حتقدر تابليكاه، مي اللي عندها لي لافغ تاعها ناشفين ما نصحاش به. مي هو سي اون تري بون مارك. فوالا عندي هاد لي دو نتاع لوريال، هادية وهذا. بون هادوما لو بري تاعهم ما باليش اكزاكتومون شحال، مي لا كاليتي تاعهم صافا ملاح برك، ماشي لي شدو شغل جاي مارون. عندي هدايا نتاع بورجوا، جي جور غلاس ولا روج على لافغ ليكيد. فوالا هذيك لا كولور تاعو. فوالا لا كولور تاعو شابه وما يشفش لي لافغ، وصراحه انا ما عجبنيش بزاف، خاطش شغل يخلي لك لي لافغ تاعك شغل مشمخين، شغل تحسوا بلاكم دايرين ان روج على لافغ بي ما تكونوش بزاف اليف. بون عندنا هاد لو روج على لافغ، بون ما بايش سي كال مارك، هذاك النيميرو ديالو 987. لا كولور الداخل جايه ان روز. هدايا ننصحكم به بزاف شابه لا كولور، وميم لا كاليتي تاعو هايله. فوالا يجي بزاف شباب في لي لافغ. وعندنا لو ديرني روج على لافغ، سي ان روج على لافغ ليكيد نتاع ايسانس اللي جايين هكذا دي توب. هادوما بزاف عجبوني، جايين مات يشدو فريمون يشدو، وجايين ليكيد ماشي لا راح يديرونجيكم لي لافغ ديالكم، ما تحسوش كاين حاجه هكا ثقيله. فوالا هذيك لا كولور جاي راح شويه الفيولي كلير، ماشي بالكم هنا في لاكا، مي لا كولور تاعو بزاف شابه. فوالا هنا كملنا مع لي روج على لافغ. دوكا واش قاعد لي مازال ما وريتلكمش لي بانسو. انا عندي هنايا لا كوبي تاع ريال تكنيك. فوالا عندي هادوما يجيين هكذا كالكو بانسو، حاب يقول نيسيسير تاع وحده مبتدئه او موا يكونوا عندك هادوما. هذا الوش حقه سواء تقدري تابليكي به لا بودر نتاع الفون دو تان ديالك، ou bien نستعملو كمان فاراجو بلوتو pour appliquer le فاراجو. هذايا ندير به لو كونتورينغ بودر. فوالا هذايا انا نستعملو ندير به الهايلايتر. جينيرالمون هذا ما نستعملوش بزاف، خاطر الهايلايتر كي نابليكيه بصبعي يبان خير لا بيغمونطاسيون تاعو. هذايا ندمج به الالوان تاع الفار بوبيير. فوالا وهذا تاني ندير به الفار بوبيير، ونقدر تاني نستعملو في الدمج. فوالا انا بور لانستون عندي هادو ماتيريال تكنيك، قلت لكم لا كوبي ملاح هايلين
لو بري تاعهم جو بونس 1500 2000. وعندي هدايا ما بيش شنو لا مارك تاعو ماهيش مكتوبه، مي حبيت نوريكم هدايا تجي هكا اللي نستعملوه لي بوبيير اللي تجي تحت العينين. بون في الاخر تاع المكياج عندنا لي باليت ا ميني بري. بون انا جي با تيستي بوكو دو باليت اللي عندهم بري فريمون هابط تسمى تحت 100 دينار. انا لا سول اللي سيتها هذه تاع روبي غاز، سيت لا بتيت، كاين هذه كاين الكبير عليها. فوالا لا بيغمونطاسيون تاعها سافا منقولوش توب، مي بور اون ديبيوتانت سافا تقدري تبداي بيها. فوالا قلتلكم ماشي توب، مي الوحده اللي فريمون ما عندهاش باش يعني تشري باليت ولا ما تعرفش تماكي حابه جوست تتعلم، هذه تفي بالغرض. فوالا عندي هذه روبي غاز. وفي الاخير حبيت نختم لكم بديماكيون. بون ديماكيون انا في واحد الوقت كنت نستعمل هذا لو لي تاع اولي. فوالا هاد لو لي نديرو في لي كوطون ديسك ونحي به المكياج ديالي، وفي الاخر نحكم ان كوطون ديسك واحد اخر ونجوز بماورد هذا نتاع إليز. بون هذا ماورد نتاع إليز. ومن بعد جا وقت شفت باللي هذا لو لي صح إلي بيان اي تو، مي ما ينحيش فريمون المكياج ووتر بروف. الوغ وليت شريت هذيك فينوس لو ميسيلار تاع فينوس، ميسيلار نتاع فينوس لو بري تاعها سي انتر 25000 و 30000. كيما هذا لو لي جو با اكزاكتومون مي يدور ابوبري 20000. هذا ما تسكمش لو بري تاعها نسيت. ماورد تاني تلقاوها 20000 25000. لي كوتون ديسك تلقاوهم 15000 فيها 120. كاين صغير عليها مي تاع 120 خير. وهذه لا باليت روبي غاز دير واحد 25000 35000 ابوبري. فوالا اذا لحقنا لا فين تاع الفيديو تاعنا، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبتكم ما تنساونيش بجيم وكومنتير، اقترحوا عليا مواضيع اللي نديرهم لكم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. وما تنساونيش ابوني وفعلوا الجرس باش يلحقكم جديد تاع الفيديو تاعي لكم. وتهلاو في روحكم بزاف.